كان يا ما كان في قرية صغيرة. كان فصل الشتاء قد رحل، وفي إحدى الممالك كانت المحكمة تنعقد في فناء مفتوح تحت أشعة الشمس، وكان الحكماء وجميع الوزراء حاضرين أيضا في المحكمة، وكان أفراد عائلة الملك يجلسون أيضا هناك، وكانت هناك طاولة باهظة الثمن مثل شيء محفوظ أمام كرسي الملك. في إحدى المرات جاء رجل وطلب الإذن بدخول المحكمة. بعد الحصول على الإذن تقدم ذلك الرجل إلى الأمام ليلقي التحية للملك، ثم قال: يا سيدي، لدي ماستين متطابقتين من هاتين الماستين، إحداهما حقيقية والأخرى مزيفة. لقد قمت بزيارة العديد من الأماكن المختلفة للممالك، وطلبت منهم تحديد أيهما حقيقي وأيهما مزيف، ولكن حتى الآن لا أحد قادر على معرفة الماسة الحقيقية. وأخيرا لقد أتيت إلى مملكتك، هل يمكنك أنت أو أي شخص في بلاطك أن يخبرني أي الماستين حقيقي وأيهما مزيف؟ إذا أخبرني أي شخص ما هي الماسة الحقيقية وأيهما مزيفة، سأتبرع بالماس إلى خزانتك، ولكن إذا لم تتمكن من معرفة ذلك فسيتعين عليك أن تدفع لي ثمنا باهظا مقابل هذه الماسة. سأعطيك فرصة واحدة فقط، وفي هذه الفرصة الوحيدة سيتعين على أي شخص أن يعطيني الإجابة الصحيحة، وهذا هو التحدي قبل وضع كلا الماستين على الطاولة. قبل الملك تحدي الرجل، وبدأت عملية العثور على الماس الحقيقي. أولاً وقبل كل شيء فحص الملك الماستين بنفسه. رأى الملك أن كلتا الماستين متطابقتان في الشكل والحجم واللون والمظهر، ولم يكن هناك حتى اختلاف بسيط بينهما. فارتبك الملك ولم يتمكن من تحديد أيهما حقيقي وأيهما مزيف، لذلك جلس مرة أخرى في عرشه، ثم دعا وزراءه للوقوف أمامه ومعرفة أي الماستين حقيقية وأيهما مزيفة. جاء جميع الوزراء واحدا تلو الآخر وقاموا بفحص الماستين عن كثب، ولكن لم يتمكن أحد من تحديد أي الماستين حقيقية وأيهما مزيفة. عاد الوزراء إلى مقاعدهم وهم يرون كل الوزراء يشعرون بخيبة الأمل. نظر الملك إلى الحاضرين في المحكمة وقال: هل هناك من يستطيع أن يجد أيا من هذه الماسات حقيقي وأيها مزيف؟ ولكن لم يجرؤ أحد على التقدم طوال الوقت. كان الناس خائفين من أن لديهم فرصة واحدة فقط، وإذا تبين أن الجواب الذي استخدموه خاطئ فحتما سيعاقبهم الملك. فكان هناك صمت تام في المحكمة. بعد عجز الملك والوزراء وصمت الحضور، وقف رجل أعمى عجوز في يده عصا، وطلب من الناس أن يأخذوه إلى الملك، فساعده رجل وأحضره أمام الملك، ثم قال: سيدي، أنا أعمى منذ ولادتي، ولكنني أريد المحاولة. دعني أتحقق من قدراتي، قد أكون ناجحا وقد أكون لا، وإذا فشلت فخذ منزلي ومزرعتي نظير ذلك. فكر الملك أنه لا ضرر من إعطاء فرصة له، فأذن له. فأخذ الرجل الأعمى الماستين في يديه وتحسسهما لبعض الوقت، ثم رفع قطعة واحدة من الماسة في يده، وأعلن أن هذه هي الماسة الحقيقية والقطعة الأخرى مزيفة. الرجل الذي تحدى قبل أن حكم الرجل الأعمى صحيح، ووفقا لوعده وافق على إيداع الماسة في خزانة الملك. وتفاجأ الجميع برؤية ذلك، حتى الوزراء الأذكياء لم يستطيعوا فعل ما فعله الرجل الأعمى.
تفاجأ الملك أيضا برؤية ذلك، فسأل الملك العجوز الأعمى: كيف عرفت أي من هاتين الماستين حقيقية وأيهما مزيفة؟ قال الرجل الأعمى: يا سيدي، الأمر بسيط للغاية، فنحن جميعا نجلس تحت أشعة الشمس، ولمست الماستين واحدة تلو الأخرى، وكان الماس الحقيقي باردا قليلا في درجة الحرارة، وكان الماس المزيف المصنوع من الزجاج ساخنا قليلا في درجة الحرارة، وبالتالي عرفت أن الماس البارد هو الماس الحقيقي، والقطعة التي كانت ساخنة قليلا كانت من الزجاج. أدهش هذا الرد الملك وكل من كان حاضرا في المجلس، لقد أبهرهم ببساطة الاختبار ودقته. وبعدما شرح العجوز الطريقة التي استخدمها، أدرك الملك أن الحكمة قد تأتي من مصادر غير متوقعة. لم يكن العجوز بحاجة إلى بصره ليعرف الحقيقة، بل اعتمد على حواسه الأخرى وفهمه العميق للطبيعة. أمر الملك بتكريم الرجل العجوز في البلاط، ومنحه العديد من المكافآت تكريما لحكمته ومعرفته. لم يكن هذا الرجل العجوز مجرد شخص عادي، بل كان يحمل بين طيات سنوات عمره الطويلة تجارب ومعارف جعلته قادرا على التمييز بين الحقيقي والزائف بطريقة لم تخطر على بال أحد. كان الحاضرون في المجلس يتهامسون بإعجاب واحترام، معجبين بقدرة هذا العجوز على حل لغز أرهق عقولهم جميعا. لقد كانت لحظة تعلم فيها الجميع درسا مهما، أن الحكمة والفطنة لا تعتمدان بالضرورة على الحواس الظاهرة، بل على الفهم العميق والتجربة الحياتية. إن العجوز الأعمى أثبت لهم أن البصيرة الحقيقية تأتي من الداخل، وأنه يمكن للشخص أن يرى الحقيقة حتى وإن فقد بصره. هذا الدرس الذي قدمه العجوز الأعمى بقي في أذهان الجميع، وكان له أثر كبير في البلاط الملكي وفي حياة الناس اليومية. لقد علمهم أن القيم الحقيقية تكمن في البساطة والعمق، وأنه في بعض الأحيان تكون الحلول لأعقد المشكلات هي الأكثر بساطة والأقل تعقيدا. ظل الجميع يذكرون هذا الموقف باعتزاز، وتعلموا من حكمة العجوز الأعمى كيف يمكن للمرء أن يستخدم حواسه ومعرفته ليصل إلى الحقيقة حتى في أحلك الظروف. كما ترى في الحياة وفي حياتك، سنجد أن الشخص الذي يحتفظ بهدوئه وثباته في جميع المواقف هو مثل الماس الحقيقي. مثل هذا الشخص دائما ما ينجح في حياته. والشخص الذي يفقد أعصابه في المواقف الصعبة ويغضب من الأشياء الصغيرة هو مثل قطعة الزجاج. مثل هؤلاء الأشخاص ينكسرون بسهولة في حياتهم ويفقدون الشجاعة، لن يتمكنوا أبدا من تحقيق النجاح في حياتهم. لذلك إذا كنت ترغب في التقدم في حياتك، فتذكر دائما أنه بغض النظر عن عدد الصعوبات التي تواجهها في حياتك، وبغض النظر عن عدد المواقف الغريبة التي تمر بها، فاحرص دائما على إبقاء عقلك هادئا والعمل بصبر. لأن الشخص الوحيد الذي يحافظ على هدوئه وثباته حتى في المواقف الصعبة هو الماس الحقيقي. في الحياة يواجه الجميع تحديات ومشاكل مختلفة. البعض قد يتعرض لضغوط هائلة في العمل، والبعض الآخر قد يواجه مشكلات شخصية أو صحية. ومع ذلك فإن كيفية تعاملنا مع هذه التحديات هي التي تحدد مدى قوتنا وثباتنا. الشخص الذي يتعامل مع المشاكل بهدوء وروية ويبحث عن حلول بدلا من الاستسلام للغضب والإحباط هو الشخص الذي يمتلك صفات الماس الحقيقي.
هذا الشخص يكون قادراً على تجاوز الصعاب وتحقيق النجاح في نهاية المطاف. على الجانب الآخر، الأشخاص الذين ينهارون بسهولة أمام المشاكل ويغضبون بسرعة من الأمور الصغيرة يشبهون قطعة الزجاج. هؤلاء الأشخاص قد يجدون أنفسهم غير قادرين على تحمل الضغوط وينهارون بسرعة في مواجهة التحديات. هذا يؤدي إلى فقدان الفرص وعدم القدرة على تحقيق الأهداف المرجوة. لتكون مثل الماس الحقيقي، يجب أن تتعلم كيفية التحكم في مشاعرك والعمل بصبر وإصرار. حاول أن تتبنى نظرة إيجابية تجاه الحياة، وأن ترى في كل تحد فرصة للتعلم والنمو. عندما تواجه موقفاً صعباً، خذ نفساً عميقاً وفكر بهدوء في الحلول الممكنة. لا تدع الغضب أو الإحباط يسيطران عليك. تذكر دائماً أن الحياة مليئة بالتحديات، ولكن الطريقة التي نتعامل بها مع هذه التحديات هي التي تحدد مدى نجاحنا. حافظ على هدوئك وثباتك، واعمل بجد لتحقيق أهدافك. كن مثل الماس الحقيقي الذي يلمع ويصمد أمام كل الظروف، ولا تكن مثل الزجاج الذي ينكسر بسهولة. في النهاية، الشخص الذي يحافظ على هدوئه ويعمل بصبر هو الذي سيحقق النجاح في حياته. هذا الشخص هو الماس الحقيقي في عالم مليء بالزجاج.